مرحبا بكم أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا بكامل بخير. كما تشوفوا اليوم vlog جديد، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. كما تشوفوا وصلنا شلال واد البارد. كما تشوفوا enfin c'est la première fois نشوفوا صراحة. Let's go. ايا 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 قصيها خيرية. واو يشبه، واو c'est trop trop beau. Déjà الدروج هادو يعيو. Oh my God. نهاية تعبنا pour que وصلنا لهنا. Oh my God. واو سبحان الله vraiment. Oh là là, هيا هيا. هيا تتدمر. سبحان الله. تروي الشلال الأول. أيا زوي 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 ولا غضين. عم comme si في la trempe تنصبح تالي كل وتشوفي غير. رانا رايحين نطلعوا كامل الدروج هذا. Vraiment déjà تعبنا. Oh mon Dieu. شوفوا واش طلعنا كامل، طلعنا منك خلاص تعبنا. ايا تعبتي خاطيها معاني كانت تموت. صفتنا ليها. Sûr. منو؟ عليكم دقايا. سبور. كيما شفتو كاين اللي يهبط لتحت ويمشي لتحت، mais بصح كاين بزاف الحجرة وتانيك تقدروا تزلقوا tellement كاين الماء et tout. Donc حنا حبينا نطلعوا في الجبل. ها؟ Oh mon Dieu! هيا بالك الصباح زي الحال. ايه شواح. Oh mon Dieu. انا تركه. Oh non. كما تشوفوا هما خليناهم هناك، كاين اللي هبطوا تانيك لهناك، احنا let's go. الغدروس. هي الخالة تلحق انت هذه كي نفس الحقيقة. Finalement مازال كاين شلالات هناك. واو هيا نكمل انا ليه؟ عياط. دوك شو؟ هيا شهني سالين وهذا شرب دي سطرهم. هيا متشائمة. هنجيثنا ذا لينا تصميم كيه نطولو يلا ياك البدن دا يخزر صافي كي كرا. يا كواش. هي شوفوا وين رانا. واو اليوم كاين الغاشي بزاف tellement جينا بالجمعة، en plus ما رقدناش tellement كاينه البارح كاين حريق قدام الدار تاعنا، c'est pour قدام البيت تاعنا، c'est pour ça ما رقدناش، nuit blanche. واو والله حاج شباب بزاف هنا ما شاء الله تبارك الله. كيما تاعنا حنا تيزي مبربر في الجاية، بصح هنا تمشو كثر من تيزي مبربر. اي دوكا ما على بالناش peut-être نعومو peut-être ما نعوموش، déjà مازال ما كليناش، راهي دوكا 11:25. Imaginez. نرجعوا حتى لهناك، après نهبطوا pour que ان شاء الله نعوموا. ما على بالناش نعوموا ولا ما نعوموش. Donc let's go. Et دوكا كيما تشوفوا retour pour que نروحو وين قلت لكم، peut-être نعومو نشوفو. Mais il fait très chaud، ما يسلكها غير العوم. واو هبطنا كامل. Fais attention ايا قصة قصة قصة، ايا قصة قد ما شوية. Hop enfin وصلنا لهنا. انطون نشوف من الماء واش كاين. صراحة ما عمناش لانه كاين بزاف الغاشي. Donc وصلنا لنهاية الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتبارطاجوا الفيديو هذا pour que تشجعوني ندير اكثر واكثر. Allez bye bye.